بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نأخذ فرض خاص بالجذور، فرض صعب نوعا ما. A تساوي جذر 11 زائد 1 قسمة جذر 11 تحت الجذر، و B يساوي جذر 11 ناقص جذر 1 قسمة 11. السؤال الأول: احسب A مربع و B مربع وتحقق أنهما ناطقان. السؤال الثاني: أثبت أن A مربع ناقص B مربع عشري. السؤال الثالث: بين أن واحد زائد واحد على واحد زائد جذر 2 زائد واحد على جذر 2 زائد 3 زائد إلى آخره. هنا عندنا رقم وعندنا الرقم الذي يليه. هنا 2 وراها 3 معناتها من بعد 3 وراها 4 وراها 5 ومن بعد إلى آخره. هادو النقاط معناتها وهي رايحة كما نقولو بالدرجة زائد واحد قسمة جذر 2021 والذي يليه 2022. الناتجة ماذا تساوي جذر 2022. هذا سؤال جديد. أنا ثاني مفيد ولا ديغلطونا. دوك نهضر لكم على الأخطاء. صح، ركز. كيقول لك أنا هنا حساب A مربع و B مربع. حساب A مربع و B مربع. هنا جماعة كي نقولو A مربع، شوف معايا. A مربع تساوي ماذا؟ جذر 11 زائد جذر كلي 1 قسمة 11 الكل مربع. هذه يا جماعة عبارة عن متطابقة شاهرة. الخطأ الأول سهل ولا دوشي ما فين يقولوا لنا الأول مربع زائد الثاني مربع وانتهى. هذه الإجابة راهي كارثة. لهنا واش نقولوا؟ قال الأول مربع زائد الثاني مربع 1 قسمة 11 مربع، بصح ما تنساش زائد 2 في الأول في الثاني متطابقة من شكل A زائد B مربع. زائد 2 في جذر 11 في جذر 1 قسمة 11. ركز معايا. هنا تربيع يتلغى مع الجذر. ماذا نجد؟ 11 زائد كيف تربيع يتلغى مع الجذر 1 قسمة 11 زائد 2 جذر 11. هنا أقسم الجذر. هنا في جذر 1 بلا هادو خي موجبين قريناها قسمة جذر 11. ركز معايا. إذا هنا يمكن الاختزال. اختزل جذر 11 مع جذر 11. الناتجة 11 زائد 1 قسمة 11 زائد 2 مضروبة في الواحد. هذه النتيجة كم تساوي 1. تحب حتى ما تكتبهاش زائد 2 انتهى. هيا اجمع لي 2 مع 11. النتيجة 13 زائد 1 قسمة 11. صح. شوف معايا. هنا يجب توحيد المقامات. هذا الخطأ الثاني. ما تقوليش 3 زائد 1 13 عفوا زائد 1 فيها 14 على 11. هكا غلط هكذا. هنا هذا المقام تاعو كم يساوي 1 وما عندهمش نفس المقام. يجب توحيد المقامات. أخي هنا هضرت كما من قبل في الفيديوهات السابقة. قلت لك هنايا حذاري يمكنك استعمال الحاسبة. تقدر تستعمل الحاسبة في توحيد المقامات. علاه؟ لأن المهم متغلطليش. هنا 13 زائد 1 تقسيم 11 غنضغط تساوي من بعد شيفت ABC. راك تلقى النتيجة موحدة خاصة موحدة اختزال خاصة. إذا هنا واش تساوي لي؟ تساوي 13 ضرب 11 قسمة 11 زائد 1 قسمة 11. إذا النتيجة 13 ضرب 11 زائد 1 قسمة 11. نكتب بالحاسبة ونتحققوا. إذا 13 ضرب 11 زائد 1 144 144 قسمة ماذا؟ قسمة 11. 144 قسمة 11. هاي النتيجة تاع A مربع. A مربع هاي نتيجتها. A مربع 144 قسمة 11. عطيني الدليل بلي صحيحة. التحقق كيما تعلمنا. التحقق. شوف معايا. تحقق يا جماعة تقدر تعملوا بالحاسبة. ما تعرف واش تكتب برك. كتب قوس عندي جذر 11 زائد هادي هنا. هادي تقدر تفهمها 1 على جذر 11 زائد 1 تقسيم جذر 11. الكل مربع. الكل مربع. نضغط تساوي من بعد واش شيفت
شيفت أ بي سي، شيفت أ بي سي كيما ساهمنا من قبل. تجد راح تلقى النتيجة هذه، تلقى النتيجة هذه 144 قسمة 11، 144 قسمة 11. معناتها عملك صحيح. هايا ها قوس، عندي جذر 11 زائد 1 تقسيم جذر 11، نغلق القوس تاعي ندير تربيع تساوي شيفت أ بي سي. ها 144 على 11 ما دارش الشاشة برك، 144 قسم 11 معناتها عملك صحيح. زيد هنا ثاني يا جماعة، هنا ما ديرش تغلط لي في توحيد تاع المقامات. المهم وين قالك احتمال تغلطي راني نعاونك بالحاسبة. كيما هنا 13 زائد 1 تقسم 11، ها 13 زائد 1 تقسيم 11، ها نضغط تساوي شيفت أ بي سي، شيفت أ بي سي راك تلقى 144 على 11. المهم نتوما خذوا بالوصايا هذه، استفادوا من الأخطاء تاع الأجيال السابقة، هذه هي. فاهمين يا جماعة؟ داكور. هاي بالنسبة لبي مربع نفس الشيء، بي مربع بطريقة مماثلة. واش نكتب؟ بي مربع ماذا تساوي؟ تساوي قوس مربع. هايا عندي جذر 11 دركا ناقص جذر تربيعي 1 قسمة 11 تساوي لنا جذر 11 مربع زائد جذر 1 قسمة 11 مربع ناقص 2 في جذر 11 في جذر 1 على 11. نفس الخدمة عاودة. شنو هنا عندي ناقص، عندنا 11 زائد 1 قسمة 11 ناقص 2 جذر 11 في جذر 1، جذر 1 تقسيم جذر 11. هذه تلغى مع هذه. النتيجة بي مربع تساوي 11 زائد 1 قسمة 11 ناقص 2 ناقص 2. دوكا 11 نقص لها 2، 11 ناقص 2 كم؟ 9 زائد 1 قسمة 11 واحد المقامات 9 في 11 قسمة 11 زائد 1 قسمة 11. النتيجة 99 زائد 1 قسمة 11. الناتجة ماذا تساوي 100 قسمة 11. هذه بمربع، بمربع. تحقق ديما كيتفطر النتيجات في الراسي، تحقق ما ديرش تغلط. هاهي نفس الوصية، نفس الوصية. هاي كيما هنا، هنا برك حط ناقص، إذا جذر 11 ناقص 1 تقسيم ناقص 1 تقسيم الأولوية القسمة. جذر 11 تحب تحط أقواس بحال تقدر تحط أقواس هنا بالكالكولاتريس تفهمك. سي بون. الكل مربع نضغط تساوي من بعد واش شيفت أ بي سي، شيفت أ بي سي. نجد ماذا نجد؟ نجد 100 على 11. هي تكتبها لك هكا، هذه معناتها قسمة 100 قسمة 11. سي بون. تتعلم تحقق مساحة النتائج تاعك، ما تخدمش برك هكاك. صح. قالك اثبت ان أ مربع ناقص ب مربع عشري. حط لنا الساعة النتائج قدامنا ودوك نجاوبو على السؤال هنا. إذا النتائج بعد التبسيط، النتائج ماذا وجدنا؟ أ مربع، أ مربع تساوي 144 قسمة 11 و ب مربع ماذا تساوي؟ 100 قسمة 11. صح. دركا السؤال الموالي، بيان أن أ مربع ناقص ب مربع عشري. بيان أن أ مربع ناقص ب مربع عشري. نديرو الفرق، الفرق. معليش نمحيو هذا دوكا نعاودو نكتبوه. هاي الفرق بالطرح أ مربع ناقص ب مربع ماذا يساوي؟ 144 قسمة 11 ناقص 100 قسمة 11. عندنا نفس المقام، معناتها يمكن القول هنا 144 ناقص 100
قسمة 11. النتيجة 44 قسمة 11. 44 قسمة 11 ماذا تساوي 4. إذا أ مربع ناقص ب مربع، هاي النتيجة تاعنا. أ مربع ناقص ب مربع تساوي ماذا؟ تساوي 4. واش رايك في 4؟ 4 على الطبيعي، والطبيعي محتوى العدد الطبيعي محتوى في مجموعة الأعداد العشرية. إذا هنا لاحظوا هنا خي 4 في الحقيقة تنتمي لآن، لكنها الآن خي محتوات في دي، محتوات في دي. إذا لما الأربعة تقدر تقول تنتمي إلى دي. إذا 4 تنتمي إلى دي. واش معناتها؟ معناتها أ مربع ناقص ب مربع ينتمي إلى دي، بمعنى عدد عشري، بمعنى أ مربع ناقص ب مربع عدد عشري فقط. هيا نروحو دوكا لأصعب سؤال. أصعب سؤال واش قال لنا؟ بيان أن إثبات أن واحد زائد واحد قسمة واحد زائد جذر 2 زائد واحد قسمة جذر 2 زائد جذر 3 زائد إلى آخره. يعني كما شرحنا قبيل، 1 وراه 2، هنا 2 وراه 3، بعد تجي 3 وراه 4، 4 5 إلى آخره. يعني وهي رايحة حتى توصل الكسر جذر 2021 زائد جذر 2022. قالك برهن لي بلي هاد النتيجة تساوي جذر 2022. شوفوا يا جماعة، هنا ما تقدرش توحد المقامات، وكاين الكسور بزاف. نحسب انت هذاك الفراغ هذا 1 2 2 3 4 5 ومن بعد 5 6 حتى توصل 2021. يعني الامر هذا توحيد المقامات وما كاينش منه، خلاص ما تقدرش تفكر هكاك. بدل الطريقة. يعني توحيد المقامات هنا راهو امر مستحيل. هنا ملاحظة، توحيد المقامات أمر مستحيل. أكيد كاينة طريقة، هاكا راه نديرو. اللي يقدر يجاوبنا على السؤال هذا. شوف معايا، نعطيك الفكرة تاعو. شوف هنا، واش رايكم ندخل ندير الكسر هذا، ندخل المقام تاعو، بصح لازم نفهمو النتيجة. هاي المخرج هنا، المخرج هنا، هنا نطق مقامات كل كسر هنا، ويجب فهم النتيجة. صح. شوف معايا، 1 على 1 زائد جذر 2 واش تساوي 1 قسمة 1 زائد جذر 2. كيف ندخل المقام؟ درسوها في الكاتريام اني. هنايا ضرب وقسم على المرافق. هنا خي عندك مجموع، معناتها هنا المرافق واش هو الفرق 1 ناقص جذر 2، هنا 1 ناقص جذر 2. هاي دوك نحسبو النتيجة ونحطو لها الفهم الجيد. صح، فهم جيد. سي بون. هاي في الضرب، هذا في هذا 1 ناقص جذر 2 تقسيم أ زائد بي أ ناقص بي 1 مربع ناقص جذر 2 مربع. ماذا تساوي 1 ناقص جذر 2 قسمة عندي 1 ناقص 2. ركز معايا، ناقص 2 قلنا التربيع هذا يولي الجذر برك، ناقص متسالش في التربيع. إذا النتيجة واش عندنا؟ عندي 1 ناقص جذر 2 تقسيم ماذا؟ تقسيم ناقص 1. كل واحد يدير ناقص 1 تاعو. هنا هذا على هذا، واحد هاي بالتفاصيل، 1 على ناقص 1 ناقص جذر 2 قسمة ناقص 1. هاي بالتفاصيل. ماذا تساوي؟ تساوي ناقص 1 زائد جذر 2. شوف معايا، 1 على 1 زائد جذر 2. هاي كيف خرجت لنا النتيجة. دوكا هاد النتيجة لازمنا نفهموها، باه نقدرو نلقاو النتائج الأخرى. شوف معايا،
واحد على واحد زائد جذر اثنين، الناتجة واش خرجت؟ هذا تسمى هذا تعكس، هذا تعكس، وهذا بقى عادي، تسمى معاكس هذا زائد هذا، معاكس هذا زائد هذا. دوكا بطريقة مماثلة باش منطولش عليكم، بطريقة مماثلة نجد ماذا نجد؟ واحد على جذر اثنين زائد جذر ثلاثة ماذا تساوي؟ هذا نعكسو هذا نخليوه، ناقص جذر اثنين زائد جذر ثلاثة. وعندنا أيضا هذا واحد على جذر 2021 زائد جذر 2022. وش يساوي لي؟ يساوي لي هذا عكسو، ناقص جذر 2021 زائد جذر 2022. سي بون. دركا نعوض بالتعويض ماذا نجد؟ بالتعويض ركز معايا، نكتبو التعويض هذا الخير باش تكون الإجابة أوضح. شوف هنا يصبح المجموع، ها المجموع اللي بدولنا هما، بدولنا هذا واحد زائد واحد على واحد زائد جذر اثنين، زائد واحد على جذر اثنين زائد جذر ثلاثة، زائد نقاط، زائد نقاط، زائد واحد قسمة جذر 2021 زائد جذر 2022 تساوي. عاود رجع الواحد هذا يبقى كيما راه، ها واحد، هذا النتيجة تاعو كي لقيناها هايلا ناقص واحد زائد جذر اثنين، زائد هذا نعوضوه بما يساوي، هذا نعوضوه بما يساوي، نتيجته كانت ناقص واحد زائد جذر اثنين، داكور، زائد هذا ثاني نعوضوه بما يساوي ناقص جذر اثنين زائد جذر ثلاثة، زائد نقاط زائد نقاط، صح؟ هنا زائد، واش عندنا؟ هذا ثاني نعوضوه بما يساوي ناقص جذر 2021 زائد جذر 2022. سي بون تساوي. هيا رجعي، هاكا عندك اختصارات، دوكا عندك اختصارات وخلصنا. شوفوا يا جماعة، الواحد هذا يتلغى مع هذا، وجذر اثنين هادي ديروها بلون مغاير، جذر اثنين هادي تلغى مع هادي، وكون حبينا كملنا هنا ناقص جذر اثنين زائد جذر ثلاثة، ومن بعد ناقص جذر ثلاثة في الحقيقة ما كملناش برك، ناقص جذر ثلاثة زائد جذر أربعة، تسمى هذا أو عنده المعاكس تاعو وهذا أو عنده تاني المعاكس تاعو، في الفراغ هذا ما كملناش برك، صح؟ قبل هادي نتا واش قلت؟ باه نعرف أنا واش يبقى لي، قبل هادي واش قلنا؟ قلنا نورمالمون ناقص 2021 زائد ناقص جذر 2021 زائد جذر 2022، لكن معايا أخي ناقص 2020 زائد جذر 2021، تسمى هذا ثاني يا جماعة، وعنده اللي قبله يلغيه، تسمى هذا ثاني يتلغى مع هذا. عاود قبل هذا واش قلت؟ قلنا ناقص 2020 ناقص جذر 2020 زائد جذر 2021 زائد جذر 2021 اللي تلغى مع هذه، تسمى في الكتابة في السطر هذا واش راح يبقى؟ يبقى غير الحد الأخير، يبقى غير الحد الأخير ما هو جذر ماذا 2022 فقط. هذا كان سي بون. راجعوا وثبتوا المعلومات، اللي عنده أي سؤال يقدر يصيبه في التعليق. نلتقي الحصة القادمة، في أمان الله، السلام عليكم ورحمة الله.